مشاهدينا الكرام، بدنا لكم باول فقره، فقره ركز وجاوب. راح يكون تحدي بين فريقين، واكثر شخص راح يجاوب على اكثر عدد نقاط، اكثر شخص راح يجاوب على اكثر عدد نقاط حتكون لنا جوائز انه مقدمه من مجموعة شركات يحيى حسين السامرائي، اللي هي مركز امبريال للتجميل، وشركه اسكوبا للتبوغ الروسية، واكيد معرض الوليد للاجهزة الكهربائية، وسلسلة مطاعم مندي اليمن، ومثلجات جيلات، والمتسوق ماركت. السلام عليكم، رمضان كريم، شلونكم؟ زينين؟ شلونكم شباب؟ زينين؟ شو اسمك؟ احمد. تشبيك؟ كل شيء ما بي. شوف تعبان. تمام، الاسم؟ احمد؟ فيصل. وائل. علي. علي. محمد. عبد الله. علي. صهيب. صهيب. عرفتوا الموضوع شنو هو؟ لا. لا ما عرفنا. صدق والله؟ والله ما عرفنا. وين كنت؟ تونا جينا. تمام. الفقرة اسمها فقرة ركز وجاوب. راح تكون عندنا اسئلة. راح اسلم المايك هنا، ازم المايك. هنا اي واحد بيكم يعرف الجواب ما يقول للغيره، هو يعطيني جواب وحده، لان حيكون عدد نقاط. تمام؟ من تعرف الجواب ورا ما اكمل عندهم اجي يمكم. متفقين؟ جاهزين؟ تمام. كم؟ ها؟ اللي يوصلهم السرعة، اي شوي المصور لكم اللي يوصلكم السرعة يعني، لان باعوا تعبان شوي هناك رايح. كم هو عدد العظمات التي تتكون منها سمك القرش؟ ما تعرف، حول المايك بسرعة. ها حلو، سريعين. ها حلو. اسرع شيء هذا الفريق، يلا. ها حلو. حلو. شكرا. نغير السؤال؟ نبدي يمكم. تمام، هنا ما هو؟ شو تريد؟ هاك. السؤال خل اقولها. تعال منك. تمام، حرجع لي ورا انا احسن لي. ما هو اغلى معدن من حيث السعر في العالم؟ ذهب. الذهب. حلو. طبعا الذهب. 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 زيبق. زيبق. الذهب مش مثقال اليوم. 220. 220. تمام. ها. اللؤلؤ. اللؤلؤ؟ أي. تمام، يلا. يورانيوم. يورانيوم. حلو. الذهب. الذهب. جوابكم اصح؟ هو شنو هو؟ يورانيوم. شنو؟ تعال تعال تعال، شو اسمه؟ تعال تعال تعال، شو اسمه؟ شوية. اي قول لي، قول لي شو اسمه؟ يورانيوم. صارت عندكم نقطة، كان المايك يمكم، نحول هنا، تمام. ركزوا. ركزوا. ما أطول نهر موجود بالعالم؟ أطول نهر موجود بالعالم. ها؟ انت بقى احسن لك الجواب. الامازون. حول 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 حول. الامازون. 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 الامازون مو؟ انت وياهم؟ اي. انتوا ثلاثة سوا؟ صحيح. الامازون؟ وانا رابعهم. ها انت وياهم امازون؟ لا، دجله. دجله. النيل. النيل. ها؟ نهر النيل. يعني؟ هو اسمه نهر يعني من عندهم؟ السودان. السودان؟ عاشت ايدك. نهر النيل. النيل؟ النيل وين صاير؟ مصر. بمصر؟ اي. يعني انت هو قال السودان. اي. وانت قلت النيل. اي مصر. هو نهر النيل مال مصر. لا هو السودان. لا مصر. ليش مو السودان؟ لا هو بمصر يعني، هي كلها معروفة. نهر النيل ليش مو السودان؟ ليش مو السودان؟ انا سامع بيه يعني هو بمصر. يعني مو السودان. نهر النيل هو نهر النيل. هسه كلها تقول من هناك السودان وانت تقول النيل. مو هو اسمه نهر النيل اللي موجود بمصر، اما اكو نهر نيل اسمه بالسودان. اطول نهر بالعالم؟ يعني 50%. ثبت؟ ثبت. نقطة لك ونقطة لك. جاهزين؟ أزم المايك. نقطة بنقطة. تمام، من هو العالم؟ من هو العالم الذي اخترع علم الكيمياء ومعادلات التفاعل؟ أي واحد راح يغششك تخسر. يجيك المايك ويجاوب. العالم ما أعرف. ما تعرف. جابر. كيمياء. ها؟ كيمياء. الكيمياء؟ ايه. هو الكيمياء؟ ايه. يعطيني المايك. ما اعرف ما اعرف. ما تعرف. جابر بن حيان. بس اعطيني المايك اللي قاعد يقول لك، بس اعطيني المايك، اعطيني المايك، نغير السؤال. نغير السؤال. فانت حاول شو تسوي؟ انا قلت لك اي واحد راح يقول لك راح تخسر. فاعتمد على تمام. مو قلت لك هو نبدي. من هو الشعب الذي ابتكر لعبة الدومينو؟ الدومنة. الدومنة. الدومنة بياض وشش ومرات بس البياض. مو؟ العراقيين. عراقيين؟ لا. هاي بالكسرة. نعطي المايك. الاتراك. دولة. الاتراك تمام. الصين. الاتراك. الاتراك إيه. الاتراك. إيه، ها هي ها هي. شكرا. شكرا. حبيبي شكرا. الاتراك. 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 ايش قلت لي انت؟ الاتراك. الاتراك. كنت ايش قلت لي؟ الاتراك. الاتراك؟ يعني مو الصين. بعد ايش؟ وانت قلت الصين. الصين مو هو غير بعدين. لا. ايش قلت انت هسه؟ هسه ايش قلت؟ الاتراك. شنو هو؟ الاتراك. علي صوتك. الاتراك. بس صاحبك قال وانت قلت الاتراك. لا. اكيد. عيد التصوير، عيد التصوير. صارت نقطتين ب نقطة. نقطتين. لا نقطتين. لا ماكو نقطتين. لا ليش مضبوط نقطتين. نقطتين راح يصير تحدي بينك وبينه، واذا انت جاوبت نعطيكم الطفل. تمام؟ جاهزين؟ نبلش. ما هي عاصمة هولندا؟ بس المايك يمه خطيه. العفو. ويا فريق. احنا لا وحدك. بس هي مضبوطة يعني نعرف احنا لاعب رياضي. هي ايش؟ عاصمة هولندا، ترس يطلع لك الجواب. طيب المايك. امستردام. اوقف. امستردام. شو اسمها؟ امستردام. هسه تقولها صح يا حظي، قولها صح يا حظي. امستردام. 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 ما هي عاصمة هولندا. يلا مشي مشي. ما راح امشي، متاكدين من هذا الجواب؟ لانها صار تحدي. انت خسران. يعني انت طالع من الموضوع. 100%. انتم هم 100%. ابشركم هم خطا يعني. امستردام. ها؟ امستردام. وانت خسران ما حد جاوب يعني. أمستردام. شو تسوي؟ نفس صاحبي غلس. امستردام. نفس السؤال. نفس السؤال نغير؟ لا هذا توكل. وخطا. نقول خطا. خطا. لا ليش صحيح. اثبت لي. طلع الجوجل. طلع الجوجل. طلع الجوجل. يلا ننتظر على الجوجل. مضبوط. دقيقة. هذا يوتيوب. اي عادي عادي عادي. يلا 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 نفس الشيء نفس الشيء. عاصمة. ما هي عاصمة هولندا؟ لا طب لي طب لي بعد. شوف هذا شوفه هذا شوف الاجواء. ها شنو هاي؟ لا هذا اعلان. مبروك عليك، تستاهل اكثر عدد نقاط جاوبت انت زين وتستاهل. اما راح اعدد لك الهدايا. انت مدخن؟ اي مدخن. لا ليش؟ وجهك اصفر. يلا هذا اقطعها. تستاهل هالهديه مقدمه من شركة اسكوبا للتبوغ الروسية من مجموعة شركات يحيى حسين سامرائي. حبيبي حبيبي حياك الله. وين رايحين؟ تعال. لا راح يصير تحدي بينك وبينه. غني لي. لا ما الله اجنبي. عفوا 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 دقيقة دقيقة هسه خلي المايك. خلوه يغني. خلي هو حيغني. هو ذا باع باع. اسمعني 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 اسمعني. هو التحدي بينك وبينه. اي واحد بيكم راح يغني ياخذ جائزة. لا هي هاي هذا التحدي. ابد ابد والله. غير شيء غير شيء. تنسحب لو تكمل. لا غير. تنسحب لو تكمل. ليش ما تقول لي؟ مو انا حرجع لك. تنسحب لو تكمل. شو تغني؟ ها تنسحب لو لا؟ الف سالفة موجودة. بسرعة تنسحب؟ انسحب هو. هاي بعد لي هاني الفوز. لا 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 هو هم يقدر. سألنا غير سؤال. ماكو غير سؤال. لا لا غير سؤال. ماكو. ابد. يغني لو لا؟ يلا يلا. لا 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 مو عليك. لا عليك والله. ادري صاحبتك انا. والله عليك. يلا توكل. لا لا ما غني. يلا. لا والله شغلني كلهم طارن كلهم طارن. بس شوية صفقة يا ولد. يلا توكل. يلا والله ما اعرف اغني. يلا يلا باوع تنسحب حتى نحول على الفقرة الاخرى. اكو غيرك بده يشاركون. اي ما بيش. يلا عفوا. بس ايدك الزمني الزمني. راح تتخربط. يلا. يا حمام الدوح وش مالك تون. وهو يرددني لين ما حافظ. عوفه، عوفوه عوفوه. انت شنو؟ اعطيني المايك. انت لا لا ربع. اعطيني المايك. حبيبي. تغني وحدك. يلا توكل. بس اغني اغني. وغير هاي. انا اغني. يلا لا عوفه هو. با حتى ظليت ترجف من ورا. والحسين والله ظليت ترجف. يلا. يلا توكل توكل. احلى شيء.